بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد نروزا إجماني كرك برنامج يا كبرتوا أسماء الله الحسنى. إني درسي أما حلقة يا سبة غير اشتقتها ما إنا يا مجيتو العلي الأعلى المتعال. العلي uje mwenye iru, al-a'la iru zaidi, al-muta'al maana al-uluwiyya zaidi intro murtafi' zaidi. Maina aya matatuye katika Qur'ani ya ile mujitu hadiye wa huwa al-aliyyu al-azim katika suratu ayatul kursi. وكذلك إن يا الأعلى سبح اسم ربك الأعلى وقتها يوكو كسجود تقادني سبحان ربي الأعلى فنيان متومي صلى الله عليه وسلم هدينا كركا سجود دينو كواني نم سبح مجير سبحانه وتعالى كإنايا الأعلى كركا سجود إنه كونشاني وأكونتيني مجيرني إيرو زايدي كركا إنا يا المتعال نايو كركا سورة الرعد ذكري له عالم الغيب والشهادة مجيت من علم غيب نشهادة نا علم يهونوا الكبير مكر المتعال إرو الزايد. معنى يا العلو نيني السمو والارتفاع يعني يكون إرو زايد مجيت سبحانه وتعالى. بس علو يا مجيت نيني نكا طرف زوته علو الشأن وعلو القدر وعلو الذات وعلو المكان. معنى علو زوته كجهة زوته زبا هذا علو يا مكان معنى مكانيا زايدني إلو زايد. علو القدر مجيت قدر ياكني إلو زايد. علو الشأن شأنية مجيتني إيرو زايد. علو الذات ذاتية مجيتني كو إيرو سبحانه وتعالى. معنا يا العلي الأعلى المتعالي ني علو ياك المطلق من جميع الوجوه. الله سبحانه وتعالى علو يعني علو الذات مكان ياك كو إيرو كرك ذاتية ذاتي مجيت سبحانه وتعالى إيرو زايدي. أنه تبارك وتعالى علي بذاته مجيت ذاته يكو إيرو زايدي. أعلى من كل شيء ني كل جينتو إيرو كيوكو. مستوٍ على عرشه استوى على عرشه مجيت سبحانه وتعالى فوق جميع خلقه إيرو يا مخلوقات كيوتي جساي هدير الرحمن على العرش استوى. علو ياك القدر مكان يا مجير سبحانه وتعالى أن قدر ياك نئيرو زايدي صفة نئيرو سبحانه وتعالى صفات ذاك زوتني كمالي نئيرو زايدي. علو القهر مجيت علو ياك نقهري مجير هديني وهو القاهر فوق عباده. قاهر نمجير القاهر وقصبه فوق عباده. علو القهر ياكن إلو زايد. تكمون معنى تقدرهم قصب مجير بل مجير دي إلو وقصب وانتو نقاهر فوق عباده. المتعالي عن الشبيه والنذير والمثيل مجيتو uko iru zaidi taku hufanano naye taku nadhiri mfanowe ntaku mithliye ntaku maana nidie mujitu subhanahu wa ta'ala. Hizi zote wakasareya mujitu subhanahu wa ta'ala. Wa huwa alladhi ala an kulli aibin mujitu aibun zimai wakasareya uko iru na ebu ونقص وسوء نكلا uovu na kila naqsi mujitu wakasareya uko iru
ونشره لكماله سبحانه وتعالى على الإطلاق. كخسني مجيت علوية ني علو المطلق ككل شيء مجيت وكويرو. وهو العلي عن كل كمال يساويه أو يقرب منه أو يدانيه، لأنه ليس فوقه ما يجب له من المعالي الجلال والكمال أحد. كخسني مجيت سبحانه وتعالى ndiye uko iru ka kila chintu, maana ni taku mtu uko mfano we na taku mtu mkurubiro ka maana ujalali au kamali taku mkurubiro mujiri subhanahu wa ta'ala ndiye uko iru ka kila chintu. Almutaali an kulli shariki, mujiri uko iru tanayo sharik tanayo shirka mujiri subhanahu wa ta'ala كرك عبادة كرك ربوبية كرك أسماء ياك كرك صفة ذاك يت مجير سبحانه وتعالى وكوئيرو. وهو المتعالي عن الشريك في ربوبيته مجير وكوئيرو، معنى انتنايو الشركة كرك ربوبياك معنى تركو موتو معنى هو هو قريبوية أما هو إيروكي معنى كرك ربوبية ياك مجير سبحانه وتعالى. بس إنا ني ما إنا آية مجير سبحانه وتعالى ني أنه العلي الأعلى المتعالي كلمنا زدت كرك إنا ما إنا آية مترتو معنى العلي الأعلى المتعالي ني مجير سبحانه وتعالى ولا إلو الزايدي أتكأبا. والله سبحانه وتعالى أعلم، وصلى الله على محمد وآله وصحبه أجمعين.